السلام عليكم العشران عشاق الرعب والإثارة والتشويق. مرحبا بكم في فيديو جديد وفي نهار جديد في الجزء الثاني من القصة ديالنا اللي سميناها شيفور الكاميو. وبالنسبة للناس الجداد اللي ما تفرجوش في الجزء الأول يدخلوا يتفرجوا باش يفهموا القصة كاملة كيما هي. ما عليك غير انت ولا انت اللي كتصنت ليا دابا دير اللي كيت وتجلس في شي بلاصة تكون هادئة ومكالمية باش تصنت على خاطرك. وما تنساش هبط لتحت فرقع ديك ابوني ما تكونش معكاز راك ما خسر عليها والو، والاعجاب بالفيديو وتفعيل زر الجرس باش يوصلك ديما الجديد ديالي من القصص الرعب والقصص التاريخية. وتنشكركم كاملين على الدعم ديالكم اللي هو كل شيء بالنسبة ليا. نبداو على بركة الله فابقوا معايا. يخاف من الجنون حنا قاد والصدمة كانت قوية. فجاوبني وقال لي أن شي وحدين خدامين عنده شافوا نفس داك الشي اللي شفت، وأنه ماشي بغل وإنما حاجة أخرى. موالف فاش كنكون كنسوق كنبدا نغني ولا نردد بعض الطراتيل، ولكن هاد المرة طريق كاملة وانا غير ساكت وكنفكر في هاد الموقف اللي وقع ليا. بصح راني كان آمن بوجود الجن، ولكن عمرني اعتقد انهم يقدروا يتمثلوا على صفة حيوان. وصلت لمركز القرقارات وهو ابعد نقطة حدودية بين المغرب وموريتانيا. وقفت الشاحنة في الصف نشد النوبة قبل ما ندوز في السكانير ديال الجدارمية. اليوم كان زحام بزاف في المركز وتقدر ما توصلني النوبة حتى تدوز ساعتين ولا 3. قلت ننزل نشم الهوا شوية ونشرب شي قهوة ونحاول ننسى داكشي اللي وقع وحتى داكشي اللي قال لي الحاج مبارك. الحاج مبارك فاش اتصلت بيه ووصفت ليه اش وقع ما كانش بغا يهضر معايا في داك الموضوع نهائيا، وبدا كيحاول يقنعني انني ما نعمرش راسي بهاد الهضره. ولكن من خلال النبره ديال الصوت والطريقه ديالو في الكلام حسيت بيه مخبي شي حاجه. ولكن فاش بديت كنلح عليه قال لي بانه من خلال داك الوصف اللي عطيته فداك الشيء اللي صدمته في الطريق ماشي بغل كما كان كيسحاب ليا، وانما بغله كيسموها بغله الروضه، وبالشلحه كتسمى تمغارت ناس مدار، وكتخرج من المقبره فاش كيطيح الليل وكتكون مربوطه بسلسله ديال الحديد وكتبقى تجري حتى كيطلع الصباح. وزاد شرح لي انه حسب المعتقد الشعبي المغربي فهاد البغله كانت مرأة بحال كاع العيالات، ولكن فاش مات ليها الراجل ما شداتش حق الله وبدات كتخرج مع الرجال وكدير معاهم شي حوايج خايبين. داكشي علاش الله مسخها وردها بغلا. وان اي شخص صادفاته في الخلاء يا اما كتخطفو وكديه المقبره كتدفنو حي، ولا اما كتقطعو طراف وكتاكلو وما كيبقى فيه والو. انا ريا ميمتي اش بيني وبين شي بغله حتى تخرج ليا في الطريق كي غادي ندير في الرجوع والطريق خاويه غير الصحراء والقفار. اش داني لشي موريتانيا كون غير بقيت مقابل دويرتي ومعيزاتي حسن ليا من هاد الويل. ما عليناش، من بعد 4 ديال السوايع عاد وصلتني النوبه باش ندوز في السكانير. من بعدها دخلت موريتانيا وبدت الليله في مدينه اطار باش في الصباح بكري نشد الطريق لنواكشوط. وداك الشي فعلا اللي كان. فاش وصلت لنواكشوط فرغت الحمولة ديال الشاحنة ارتاحيت شوية وشديت الطريق ديال الرجوع للمغرب، وحتى حاجة ما كانت في بالي غير ديك المصيبة ديال البغلة بوحدها. في الرجوع وحدا المركز الحدودي ما تعطلتش بزاف حيت رجعت خفيف وبدون حمولة. وصلت لمدينة الداخلة وقررت اني نعس شوية لان التعب والارهاق هلكوني. السوقان في الصحراء كيختلف كليا على ديال اوروبا كلها طرق سيارة كتسوق براحتك وبأقل جهد، اما ديال الصحراء كلها حفاري وضيقة. وشحال من مرة فاش كنتقابل مع شي شاحنة جاية من الجهة المعاكسة كنكونوا ملزومين نجبدوا الريتروفيزور اللي عندنا باش ما يتزاداوش الشاحنات. وقبل ما نخرج من الداخلة حاولت نقنع راسي بان داك الشي اللي وقع مجرد تهيؤات وما كاينلاش نبرز راسي بالاوهام. وحتى الا كان داك الشي فعلا بصح كما كيحكيو الشيفورات هاد الشي ما كيعنيش ان داك الموقف غادي يتكرر. ولكن وما حدي كنقرب حتى كنحس بقلبي كيضرب وباغي يخرج من بلاصتو. هادي 3 ديال السوايع باش خرجت من الداخلة. الجو بارد والضبابة طايحة
ولكن فاش بقات ليا شي 10 ديال الكيلومترات على ديك البلاصه حتى بدا الجو كيصفى بالتدريج، وحتى من الراديو والريزو ديال التليفون تقطعوا تماما كما وقع ليا في المره الاولى. وبديت كنتسنى الأسوأ. ما دازش بزاف ديال الوقت حتى بانت ليا واحد الشاحنه قدامي. فرحت بزاف لاني على الاقل غادي نلقى الوناسه في الطريق، ولكن هاد الفرحه دغيا غادي تزول وغادي تولي خلعه فاش غادي نقرب ليها. الشاحنه اللي قدامي كانت غاديه بواحد البطء قليل بزاف، وما قدرتش باقي نسايرها بنفس السرعه اللي كانت غاديه بها. كلاكسونيت عليها وهي تعطيني الاشاره باش ندوبلها، وداك الشي فعلا اللي درت. دوبلتها وانا كنحاول نشوف شكون الشيفور اللي سايقها، وهنا كانت الصدمه. لقيت ان ما كاين حتى شي حد ورا الفولون، وان الشاحنه غاديه غير بوحدها. في ديك اللحظه حسيت بذاتي كلها كترعد، وفقدت القوه في يدي ورجلي. حاولت نحافظ على الهدوء ديالي ونكمل الدوبلاج ونحاول نخفي الخوف ديالي. فاش دوبلتها حاولت في الاول نشوفها في الريتروفيزور غير بنص عين، لانه من شده الخلعه ما قدرتش ندور راسي كامل باش نشوف. ولكن هنا كانت المفاجاه الكبيره. الطريق ورايا خاويه، والشاحنه اللي يلاه دوبلتها غبرات بحالها عمرها ما كانت. فقدت القدره على التركيز وبديت كندور ونتلفت في كل الجوايه. ساعه ما بان ليا والو، وهنا قررت انني نزيد في السرعه ونحاول نبعد على هذا الطريق باسرع وقت. وبقيت غادي حتى دخلت لمدينه بوجدور اللي ارتحيت فيها شويه، وكملت من بعد هاد الطريق حتى وصلت للدوار. فاش دخلت للدار كنت مهلوك بالعيا. مشيت مباشره باش نعس وما فقت حتى دازت 15 ساعه. ملي فقت خرجت قدام الدار باش نشم شويه ديال الهواء، ومن هانيت نرجع السينطا اللور ونتفكر داكشي اللي وقع ليا. شويه وهو يبان ليا ولد عمي سالمي كيدخل البهايم للزريبه، اللي غير شافني جا سلم عليا وسولني كيفاش كان السفر. بقينا كنهضروا شويه، طلب مني باش نتسنى شويه باش يجيب ليا شي حاجه لقاها مليوحه في اللور ديال الشاحنه ديالي. دخل للزريبه فين كان مخبيها وجا هزها في يديه. اللي غير شفتها حسيت برجلي خوات والريق اللي في فمي نشف. فاش شفتو هاز ديك السلسله وجاي لعندي ما حدو كيقرب، وانا كنزيد نتاكد ان ديك السلسله اللي هز في يديه هي نفس ديك السلسله اللي طاحت عليها عيني في ديك الطريق المشؤومه. بقى سالمي كيهضر معايا، ولكن انا عقلي كان مرفوع وما كنسمعوش اش تيقول. هاد البلا اللي وقع ليا واخا بعدت عليه بمئات الكيلومترات، ها هو تابعني حتى لداري. اش ندير الا داك الشي بدا يخرج ويبان ليا في الدار؟ اش قربني لشي طريق؟ واش داني لشي صحراء؟ بقيت كنهضر غير مع راسي وكنخمم وكنشوف في ديك السلسله، حتى حسيت بالسلمي كيحرك فيا. والحاج مالك ساي؟ واش سمعتي اش قلت ليك؟ قلت لي شنو؟ سمح لي ما سمعتكش مزيان، الطريق هلكاتني ومازال خاصني نرتاح شويه، داكشي علاش. دابا هادي السيمانه وانا في الدار غير كنخمم اشنو غادي ندير من بعد. واش نقلب على الشاري ونبيع ليه الشاحنه ونهني راسي؟ واش نقلب على شي فور يخدم فيها؟ وعلاش لا، حتى هذه فكره زوينه، ولكن صعيب نلقى شي حد يتهلا ليا في الشاحنه ويديرها بحالها ديالو. فكرت ولقيت اني ما غاديش نلقى حسن من ولد عمي السالمي، الثقه والامانه والمعقول. سولته واش عنده البيرمي ديال الرموك، قال لي انه عنده غير ديال الطوموبيل والكاميو، اما ديال الرموك كان ديما كيفكر باش يديرو ولكن ما مساليش بسبب الخدمه ديالو. في نفس اللحظه جاتني فكره اخرى واقترحت عليه انه يكون المساعد ديالي ويعاود يمشي معايا لموريتانيا. اما الشغل ديال الزريبه والغنم غادي نشوفوا شي حد اخر يقابله. السالمي تحمس بزاف للفكره ووافق بالزربه، وحتى انا عجبني الحال لانه وافق يمشي معايا، لانه بالاضافه للصدق والامانه اللي كيتميز فيها دمه خفيف والواحد ما كيشبعش من هضرته، وغادي يعاونني ويونسني في الطريق. طلبت منه يقاد الباسبور ديالو وشي وراق، واللي مباشره فاش قادهم لقينا راسنا كنوجدوا باش ننطلقوا لموريتانيا. وقررت انني ما نعاود ليه والو من داكشي اللي وقع ليا في الرحله الاولى، حيت واخا نعاود ليه ما غاديش يصدقني.
وغادي يقول هذا غير شرف وخرف. توكلنا على الله وانطلقنا. الجو زوين والطريق كامل وحنا ناشطين وما حسيناش بالطريق. فاش قربنا نوصلوا لديك البلاصه المشؤومه حسيت بقلبي كيزدح وكنت كنتسنى الأسوأ. ولكن الشيء الغريب ان حتى حاجه من داكشي اللي كنت خايف منه ما وقعت. وحتى فاش وصلنا لموريتانيا وتمينا راجعين ما وقع والو. من بعد هاد الرحله ولينا كنمشيو بجوج وبصفه منتظمه، تنمشيو لموريتانيا وحتى المالي والسنغال، وعمر ما صادفاتنا شي مشاكل في الطريق. وبديت شويه بشويه كننسى كاع داكشي اللي وقع، كان كلشي غادي على احسن ما يرام. حتى لواحد النهار كنت كنوجد باش ننطلق في رحله جديده، وتفاجأت باتصال ولد عمي السالمي تيقول لي فيه انه مريض بزاف وما يقدرش يمشي معايا هاد المره. تلفت ما عرفت ما ندير، وكنت مضطر اني نمشي بوحدي هاد المره حيت ما نقدرش نعطل السلعه على ماليها. داك الشيء اللي وقع ليا في ديك الرحله كان أسوأ حاجه وقعت ليا في المسيره المهنيه ديالي كامله، واللي بسببها كانت هذه اخر رحله ليا للصحراء.